أهلا بك. أهلا بكم. السلام عليكم. Bonjour tout le monde. Hi everyone and buenos dias todos. شكرا لك. وكذلك أسعد باستضافة سفيان عبيدي هكذا. هكذا نسأل. السلام عليكم، مرحبا بكم إن شاء الله كامل. شكرا لك. سفيان هو الفائز بالمرتبة الثانية في مسابقة الجيريا ستارت اب تشالنج في مجال السياحة، وأنت صاحب منصة تقاليدي. نعم. تقاليدي نعم. يلا نبدأ بك سفيان. تقاليدي هي منصة وأرضية هكذا. نعم. بلاتفورم. هي عبارة تقاليدي، هي عبارة عن منصة إلكترونية تجمع لنا كامل الحرفيين والحرفيات. ممتاز. داخلها يقدروا يفتحوا متجر إلكتروني ولا إي ستور خاص بهم، خاص بكل حرفي. يقدر يعرض الحرفي، يعرض ولا الحرفية يقدر يعرض المنتجات تاعو تقليدية والحرفية ويشوفوها داخل الجزائر وخارج الجزائر، لأنها منصة ما تخدمش غير في الجزائر برك، ولا ما تسوقش غير في الجزائر، تسوق داخل الجزائر وخارج الجزائر. لماذا تقاليدي؟ هل يعني الآن يعني الحمد لله نشوف أنه الدولة عندها إرادة للتحول إلى كل ما هو رقمي، خاصة في ظل هكذا حتى أنه في مجال السياحة انتهى العهد الاتصال التقليدي والتواصل صحيح. التقليدي. هل تعتقد أنه تقاليدي الآن يعني ستعطي نفس جديد للسياحة، للحرف التقليدية اللي كانت منسية في السابق، خاصة عندنا حرف تقليدية نعم رائعة في بطبيعة الجزائر؟ الحال. هي منصة تقاليدي أسسناها من مشكل مطروح. صحيح. لقينا مشكل كاين عند الحرفيين، ومشكل كاين عند المتسوقين ولا المستهلكين اللي يبغوا يشروا هذه المنتجات التقليديه. المشكل اللي لقيناه هو ان عند الحرفيين خاصه لقينا مزارهم في العادات القديمه يسوقوا بطريقه تقليديه وعشوائيه، سما غير هاك يفتح فيسبوك ولا يفتح صفحه على الفيسبوك يبدا يسوق بطريقه عشوائيه ما على بالوش كامل التسويق الرقمي. وحاليا رانا في عالم رقمنه وعالم تطور، لازم نواكبوا التكنولوجيا. والمشكل الاخر اللي تلقاوه المستخدمين ولا المستهلكين لهذه المنتجات، لقينا باللي بزاف مستخدمين يبغوا يشروا منتجات بصح يلقاو الكاليتي ولا النوعيه نتاع هذه المنتجات يلقاوها ماشي نوعيه مليحه وما كاينش ضمانات. ما يقدر يشري من الفيسبوك ولا من مواقع اخرى ما يلقاش ضمانات ما بعد البيع ولا خدمه ما بعد البيع، وايضا ماشي علامه تجاريه معروفه على هذيك. طيب كيف يعني الحرفي هكذا يقدر يدخل إلى هذه المنصة؟ هل فيه شروط؟ هل فيه معايير؟ ما دام أنكم يعني تسوقوا للتقاليد الجزائرية، للمهن والحرف الجزائرية. شفنا يعني احنا كإعلاميين يعني العديد من الحرفيين يعني يشتكون من قلة التسويق وقلة البيع، لكن يعني في الجهة المقابلة مثلا هذا يعني دعوة لكل السياح الأجانب كذلك. صحيح. يعني لشراء صحيح. وأنا في من مدينة تيميمون أيضا المشكل هذا اللي لقيناه تاع تسويق المنتجات هذه، يجوني سياح للمنزل تاعي يبغوا يشروا منتجات حرفية، لقوا مشكل أنهم ما يقدروش يهزوا كامل هذيك المنتجات هذيك ويدوها معاهم في الطائرة، يلقوا صعوبة من ناحية الوزن من ناحية إلى آخره. احنا على هذيك من هنا ثاني قررنا واكدنا باش نفتحوا هذه المنصه ولا هذه البلاتفورم باش تساعد وبالنسبه ايضا للاجراءات الخاصه بالحرفيين وباش يسجلوا في هذه المنصه، هي اجراءات فقط باش نتاكدوا من الهويه تاعهم. اسمها ما نقدروش نديروا اي واحد غير هاك يسجل في المنصه، لازمنا نتاكدوا منه من الحرفه اللي راه يخدمها والنوع الحرفه، ولازم تكون نوعيه جيده. ايضا ناكدوا ونعاودوا على الكاليتي، لازم تكون كاليتي مليحه ولا هاي كواليتي باش هكذا نشرفوا الجزائر باش نعرضوا احسن المنتجات عندنا في داخل الجزائر وخارج الجزائر. طيب الآن تحول إلى رؤوف. حنعود لك سفيان بعد قليل. رؤوف، الآن من بين ربما المشاكل اللي واجهت العالم ككل في كل دول العالم يعني منذ بداية جائحة كورونا، يعني أكثر من نصف السكان العالم دخلوا في حجر صحي، كان فيه إغلاق للعديد من الأنشطة التجارية. من بين الأنشطة اللي عليها إقبال كبير نحكيو على صالونات الحلاقة. أنت رؤوف عندك هكذا منصة أو تطبيق
يسموها تحفيفة. يعني حتى في الجزائر من خلال التدابير الوقائية اللي أخذتها الحكومة غلق صالونات الحلاقة، والعديد من الشباب الرجال حتى النساء يعني لقاو مشكل في كيفية التواصل في ظل تدابير وقائية صحية لازم على الحلاق أنه يقوم بها. احكي لنا على المنصة اللي قمت بها. Donc, Tahfifa, c'est une application mobile pour les services des coiffures et soins esthétiques à domicile, bien sûr. Donc, enfin, le coiffeur peut réserver, enfin, le client peut réserver sa coiffure, voilà, donc à travers l'application mobile. Bien sûr, on a la plateforme tahfifaapp.com. Oui, c'est une plateforme informative, marketing, publicité pour l'application mobile qui est le vrai produit de cette start-up. Donc, déjà, on a gagné le Corona Hackathon. Et on a gagné la start-up, le titre de la start-up de l'année. On a فوالا ندخلوا في المارشي وفي هذا السوق تاع لي سيرفيس على دوموند باسكو الجزائريين دوكا عندهم الثقافه تاع لي سيرفيس على دوموند باسكو كاين ديجا ياسير كاين دي زونتربريز كيما وصلني تمتم دونك فريمون genre ils vont être habitués مع هاد لابليكاسيون تاع تحفيفه ونشوفوا ديجا في العالم كيما مصر داروا تطبيق سموه جميله وعندهم تطبيق ثاني اسمه جلاميرا وانفيستيو فيهم يعني رجال اعمال من السعوديه وفريمون داروا ان سوكسي كيما باغ اكزومبل جلاميرا العام اللي فات داروا $50,000 شيف دافير كاين ويكاسا معروف واش فيها الميزات لا ستارت اب دونك حنا هذه خاصه بك وي دونك يقدر قلنا بلي فريمون درنا ان سيستيم دو ريزرفاسيون انتيليجون دونك يقدر في الدار في الزون دو كونفور سواء راهو في الدار ولا في الخدمه تاعو ولا يقدر يريزيرفي لا كوافور تاعو ولا سورتو لي فام تاني لي سوان استيتيك ميم لي فام دي فوا في لي مارياج ولا مي سي بوش فريمون كيفاش يديروا باش يلقاو وين يروحوا في كل ولايات الوطن يعني انا حابين نبداو بالولايات اللي كاينه فيها كثافه سكانيه اللي باغ اكزومبل كيما الجي كيما بليده بالك اورون ان شاء الله بيان سور بتي ان شاء الله نروحوا لدوطخ ولايات وحنا عندنا دي زامبيسيون باش نروحوا ميم لتونس المروك ان شاء الله انا حابين وميم عند لي بيي امي تاعنا اللي احنا بونفا باسكو درنا دي يمكن تحميل التطبيق هو تطبيق لا تطبيق يعني في الحال يعني ما راهوش هذه الذكيه يعني في الحين ما راهوش في الجوجل ستور والاب ستور باسكو احنا خدمناه الاندرويد ولا فيرسيون اي او اس بور لي ايفون بور لو مومون راهو في الاكسبو بون بيان سور هذول الناس اللي يعني متخصصين في البرمجه يفهموني واش راني نهضر دونك هكا كنا نقدروا نتيستيوها مي بون لابليكاسيون راهي 95% راهي معناتها كملناها ان شاء الله دوكا بيان سور دوكا كي ربحنا لا اس سي ان شاء الله الوزاره تدفعنا باش فريمون ندخلوا علاش باسكو حنا ديناها ستارت اب دو لاني باسكو الجزائريين موالفين الثقافه تاع السيرفيس على دوموند دونك فريمون نقدروا ندخلوا بالخف في لو مارشي وباش نقول لك قلت لك كاين دي فريمون دي انفان قلت لك شنو هي ثاني الميزات هذه لا ستارت اب قلت لك سي كو تقدر تريزيرفي لا كوافور تاعك تشوف الخدمه تاع الكوافور اللي راك حابو ديريكتومون في لابليكاسيون درنا ميم ان سيستيم دو فيدباك تقدر تنوتي les coiffeurs, l'expérience tag, bien sûr. C'est ça for a trusted community of barbers. This is like c'est pour des voilà une communauté de confiance باش نقدروا باش الكليون يقدر يدير كونفيونس في هذاك الكوافور دونك وكاين فريمون دي زابليكاسيون في هذا المجال اللي داروا نجاحات كبيره كيما ذا كات تاع الماليه تاع لي زيتازوني داروا 6 مليون dernier chiffre d'affaires 6 millions de dollars 6 millions de dollars ثاني دارتها شورت كات ويكاسا ثاني تاع فرنسا فوالا دونك فريمون سي الطون يعني هو نفس التوجه اللي راك شايفه في المجتمع الجزائري؟ وي يعني عندي ثقه باللي فريمون فوالا عندي ثقه باللي فريمون الجزائريين باسكو قلت لك والفوا هذه الثقافه تاع سيرفيس على دوموند يعني سور باللي كاين ناس اللي فريمون يعانيو باش يروحوا فريمون انا نهضر غير هكا نهضر مع دي جون ولا يقولوا لي فريمون انا نعاني باش نروح نحفف ما نصيبش دي فوا يكون عايش في بيرتوتا ولا الوقت ما كاش الوقت سورتو بور لي جون كي نون با لو طون فوالا سورتو رجال الاعمال ولا ليس فقط رجال الاعمال ليس فقط رجال الاعمال كل موظفين يعني صح طيب سأعود إليك رؤوف. سفيان الآن يعني المجال اللي تخصصت فيه يعني مجال
جد هام وجد حساس، وكما قلت يعني فيه آفاق كثيرة، لأنه عندما نتحدث عن السياحة في بلد ما شاء الله كما الجزائر اللي عنده موروث ثقافي كبير وفيه معالم سياحية ساحرة وفيه حرف، يعني علينا يعني تسويقها إلى الأسواق الأجنبية. كيف الآن من خلال هذه الأرضية والمنصة، منصة تقاليدي، يعني نسوقوا منتوجاتنا محليا، نبداو بالمحلي فقط لأنه فيه العديد من الجزائريين اللي يحبوا يكتشفوا كل ما هو من صحرائنا الشاسعة، وكذلك كيف نستقطب ربما السياح الأجانب، ولما لا نغزو الأسواق الأجنبية من خلال منصة تقاليدي. اولا بالنسبه كيفاش رايحين نساهموا في رفع الاقتصاد بالنسبه للسياحه وبالنسبه لهذا المجال هذا، منصه التقاليديه راح تعمل على تحسين اول حاجه العلامه التجاريه تاع كل حرفي. الحرفيين نعرفوا بطبيعه الحال في تخصصات كثيره. نعم، كان مختلف الحرف واليدوي، وكان ماشي غير الحرف، كان ايضا الخدمات الحرفيه، لان منصه التقاليديه ما تبيعش غير الحرف التقليديه اليدويه ولا الحرف التقليديه ككل، تبيع ايضا خدمات مثل الخدمات الفندقيه السياحيه التقليديه، الخدمات الاكلات التقليديه ايضا. ممتاز. نعم. نستهدفوا ايضا الخدمات، ما نبقاوش فقط في الحرف، يعني نعم، حتى الاكلات التقليديه نعم. يعني حتى الفنادق ربما بطبيعه الحال داخله في استراتيجيه تاعنا في التوسع والترويج يعني اكثر فاكثر. لكن ناكدوا على الحرف اليدويه خاصه للحرفيين هنا في الجزائر، انهم لازم كل حرفي تكون عنده علامه تجاريه خاصه به باش نميزوها عن باقي العلامات التجاريه الاخرى داخل وخارج الوطن، باش ايضا العلامه التجاريه كي يدير علامه تجاريه حرفي يدير علامه تجاريه خاصه به راح تكون محميه، وراح تكون محميه من قبل المعهد الوطني للملكيه الفكريه ولا الملكيه الصناعيه، نحموا له العلامه التجاريه تاعو ونميزوها عن باقي المنتجات الاخرى. وايضا باش احنا البلاتفورم اسسناها ايضا باش تكون وجهه تاع اقبال تاع كل الناس، يعني كي رايحين يذكروا ولا يقولوا تقاليدي رايحين يعرفوا باللي رانا نبيعوا منتجات اصليه ذات جوده كيف اصليه. تختاروا هاد الحرفيين؟ كيف تختاروهم؟ فيه معايير؟ كيف تختاروا كذلك ربما هذه الاماكن السياحيه، المركبات السياحيه او الفنادق، او كذلك يعني هذه المطاعم اللي تقدم الاكلات التقليديه؟ نعم، بطبيعه الحال هي حرفي يقدر يسجل في المنصه، يقدر بكل سهوله واريحيه. لازم نتاكدوا اولا من المعلومات نتاعو، بعد ذلك ننتقلوا للحرفه تاعو، نتاكدوا منها، نشوفوا اسكو راه يخدم منتج ذو قيمه ولا عنده كما نقولوا تكون عنده علامه تجاريه ولا ما عندوش علامه تجاريه، حنا نمدوا له علامه تجاريه ولا نخدموا له علامه تجاريه باش يحمي المنتج تاعو، ولازم تكون عنده كاليتي ولا منتوج ذو جوده عاليه اسمها هاي كواليتي، تكون باش ننافسوا الدول الاخرى. وايضا بالنسبه للمتسوق الجزائري ولا المتسوق الاجنبي بطبيعه الحال يبغي منتج يكون كي يشتري منتج يبغيه يكون اصلي، ما يكونش غير منتج بركس، ما يكون منتج حرفي، لازم يكون اصلي باش ما يلقاش صعوبه ولا. وايضا احنا ايضا نوفروا المستهلكين نوفر لهم قيمه مضافه، انهم يقدروا يسترجعوا المنتجات تاعهم في اي وقت ما عجبتهمش يرجعوها. ممتاز. نفس السؤال اللي طرحته على سفيان طرحه على رؤوف، هل يعني كل من يريد انه ينضم الى ستارت اب الخاصه بكم ينضم عندما نتحدث عن الحلاقين، ام فيه شروط ومعايير، خاصه عندما نتحدث عن تقديم هذه الخدمات في المنازل؟ في يعني كيف يعني هل يعني هذا الشخص تكون عنده هويه خاصه، تكون عنده يكون عنده خبره، او كيف؟ Bon, les coiffeurs sont des partenaires. Les coiffeurs et les coiffeuses sont nos partenaires. Donc, حنايا لو كان تروح تشوف لو سيت تاعنا تحفيفه اب، انا دايرين لي كيسيون فريكامون بوزي frequently asked questions.
هادو فريمون انا دايرين كاع باغ اكزومبل لي كوافور معناتها الاسئله اللي يحبوا هما يطرحوهم ويصيبوا الاجوبه تاعهم. بيان سور كاين شروط اللي هما باغ اكزومبل سيرتيفيكا ميديكال كازي جوديسيير هادو فريمون لي وبيان سور هما لانسكريبسيون تاعهم يديروها في المنصه في لا بلاتفورم ومن بعد كي يجوا اللوكال تاعنا بيان سور اون فا فيريفي لي دوسي هادو باش نشوفوا بيان سور مام دايرين مينيموم اون اني ديكسبيريونس فوالا دونك بيان سور اون فا ريفيزي سا اذا شفنا دي لاكون ولا مي بون فوالا دونك قلت لك يجوا لينا وحنا ثاني اون فا فيريفي كاع لي دوسي ونشوفوا الانسان ونقدروا نديروا ولدا بيان سور شفنا بلي نديروا la formation pour gérer l'application mobile parce que nous avons deux applications mobiles واحدة pour les coiffeurs وواحدة pour les clients donc c'est deux applications. سؤال الآن يعني نطرحه عليكم الاثنين يعني كيف تشوفوا الآن واقع الشركات الناشئة في الجزائر يعني أنا متابع لهذا المجال منذ سنوات وعندي أصدقاء كثار اللي عندهم شركات ناشئة. هل تعتقد أنه يعني مشينا خطوات نحو الأمام الحمد لله خاصة خلال هذه السنة الأخيرة في ظل هكذا فيه تشجيع وفيه شباب عنده أفكار عنده حلول وفي حتى أنه الدولة راهي تقدم مساعدات آخرها يعني صندوق التمويل الخاص بالمؤسسات الناشئة الصندوق الوطني لتمويل الشركات الناشئة. نعم بالنسبه للاقبال تاع الشباب كاين اقبال بزاف ناس عندهم افكار عندهم مشاريع مبتكره عندهم يبغوا ياسسوا شركات ناشئه ولا حاضنه اعمال ولا بصح كاين بعض الامور اللي لازم يعرفوها واللي هي انهم لازم يدرسوا المشروع تاعهم قبل ويدرسوا الفكره مليح ومن بعد ينتقلوا للمرحله الثانيه واللي هي تمويل من قبل الصندوق الوطني لتمويل الشركات الناشئه واللي اسسته وزاره الشركات الناشئه. الاقبال تاع هذا الشباب هذا نعرفوه راه بدا يزيد الوعي خاصه الوعي الخاص بعالم رياده الاعمال لان من قبل ما كناش نلاحظوا بلي كاين وعي من حيث انه يقدر يقول لك ناسس شركه ناشئه ولا يبغي يخدم في منصب عادي كاي منصب. على كل حال ما نلومهمش لكن فقط يبغي لازم الانسان يطور نفسه وينتقل لعالم رياده الاعمال وياسس مشروع خاص به ويحل مشكله صحيح. لان الشركات الناشئه لازم تحل لنا مشكل وتلبي لنا حاجه تلبي لنا حاجه يحتاجها السوق الجزائري ولا السوق العالمي. رؤوف يعني الكثير من الافكار اللي تجسدت رانا نشوفوا يعني يوميا الكثير من الشباب اللي نجح نجح في مجال الشركات الناشئه. صح. شوف الجزائر بيان سور دارت خطوه كبيره لازم باسكو توجور لازم كاين ان ديبي دونك كيل كو سوا لو ريزولتا لازم كاين ان ديبي وفريمون الشباب تاعنا ولا دوكا بدا ولا واعي ولا ماشي هذاك ساعه الشاب التقليدي اللي يخرج من الجامعه يروح يحوس ديريكتومون على خدمه نو راهو في الجامعه راهو يخمم ديجا يديفلوبي سون بروبر بروجي سون بروبر بيزنس ميم كي يخرج من الجامعه ما يروحش ديريكتومون يحوس على خدمه يبدا فريمون يدير اون ايكيب ولا يدخل في دي تشالنج كيما هادو كيما لا سي باش فريمون يدير سون بروبر بيزنس. حنايا كيفاش ليستوار تاعنا حنا اوني ليكيب ايونغ ليدر كيفاش علاش من جات هذه ايونغ ليدر حنا اوني 3 كونفونداتور سنوسي الحارث هاني شريف وانايا كنا ديجا درنا دي ميسيون فولونتير على ليترونجي في بليزيور بيي كيما لا روسي الاندونيسي لا روماني لا بولون اي حنا انفان الحاجه التاليه اللي درناها سي كو رحنا الاكبر تكنو بارك في تركيا جاي في ازمير تما كاين فريمون ان موند دو ستارت اب le plus grand de la Turquie. Développé deux solutions pour deux startups pour l'e-commerce. Pour la startup MobileMed et pour la startup TestApps. C'est des startups turques. Donc, vraiment, حسيت أنا بالغيرة كي شفت vraiment هذوك لي vraiment كيفاش الترك استنبالت vraiment voilà اللي دار معناتها افونسا في المؤسسات الناشئة وحبينا كي جينا جينا غير ديبيو تاع هذا العام l'année 2020 حبينا فريمون خممنا وشنو هو البروجي اللي يناسبنا دونك شفنا في دي parmi les plus grands réseaux sociaux par exemple كيورا شفنا باللي حاطين دي زارتيكل على وشنو هما لي بيزنس اللي يقدروا ينجحوا في الجزائر وهادو سي دي زيترونجي اللي هضروهم ودي بروفيسيونيل قالوا باللي الجزائر دوكا راهم موالفين لي سيرفيس على دوموند
هذا نعاود ونكرر فوالا باسكو ياسر مهدت الطريق. هذا اللي الشركات مهدوا الطريق لي فوالا لي باش نقدروا حنايا. دونك بيان سور الجزائر دارت خطوه كبيره، وهذا يعني يعود الفضل ايضا لكل القائمين عليها، للوزاره هذه المنتدبه للشركات الناشئه واقتصاد المعرفه، باسكو دوكا حنايا لي جون الجيريان بيان ايدوكي on va dire le mot تاعنا دوكا نتمنى لكم التوفيق ان شاء الله. ما نساوش اصلا مجهودات بعض الناس اللي كانوا يخدموا من قبل على هاد باش نوصلوا للمرحله اللي رانا فيها. نشكر السيد ايضا السيد مراد مشا والسيد كريم مبارك لانهم ساهموا باش يزيدوا ينشروا الوعي الخاص بعالم رياده الاعمال هنا في الجزائر ككل. شكرا جزيلا لكم، نتمنى لكم التوفيق ان شاء الله. سفيان عبيدي هكذا صاحب منصة تقاليدي، رؤوف مدني كذلك صاحب منصة تطبيق تحفة. شكرا جزيلا لكم. شكرا لكم. مشاهدينا فاصل إعلاني ثم نعود.